بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. معاكم باشمهندس عبد الرحمن زكريا. النهارده بقى بإذن الله هنكمل باقي الدروس بتاعتنا، وده الدرس التاني هنكمل الموديل. تمام. الدرس اللي فات طبعا عرفنا ازاي نستخدم ملف الكاد. لو عندي ملف كاد ازاي ادخله في الفوتوشوب، ازاي ادخله في الماكس بتاعي، ابدا اظبط اليونتس بتاعته. كان انش لو احنا فاكرين خليناه بالمتر. تمام. وظبطنا كل حاجه وعملنا اكسترود ورسمنا المبنى بالشكل ده. طبعا لو قارنت ده بالدوره اللي فاتت اللي انا عملتها كمقاسات، ده ادق، ده كل حاجه انا هرسمها بالمسطره بالكاد. وان شاء الله طبعا قدام هنعمل دورات ورك شوب للكاد نفسه، زي نعمل بلانات بقى وكده. دلوقتي بقى ابدا اظبط الابواب والشبابيك. لو انا بصيت مثلا في الصوره دي، اللي هو المرجع بتاعي، دي الشبابيك كلها ما عدا الحته دي كده باب، وده كله شبابيك، وطبعا انا ضايف هنا كده باب. تمام. ابدا اتعامل مع الشبابيك. الت كيو عشان استثنيها كده وابدا اشتغل عليها بمزاج. تمام. ابدا بالايدجات كده، احدد كل ده، كليك يمين هنعمل له كونكت. اقفل السناب وابدا انزله تحت كده، انزلها كده مثلا. تمام. دلوقتي بقى انا عايز ابدا الحمهم مع بعض. لو انا جيت مسكت الايدج ده كده، طبعا لو انا لقيت الخطوط اللي هي اللي عامل لها كونكت مش باينه، التكه اف 4 بدأوا يظهروا معايا. اف 4 بيخلي يختفوا ويظهروا. اف 3 الشكل نفسه بيبقى يا اما 3 دي او مفرغ بالشكل ده كده. امسك ده وامسك ده كده طبعا بالكنترول، وانزل تحت هنا في حاجه اسمها بريدج، اتك عليها. تمام. امسك دي وامسك دي بالكنترول كده، اعمل بريدج، وهكذا في الباقي. ده شباك. طبعا عشان الف بالشكل ده كده اتك الت، وبالبكره ابدا اسحب بالبكره. تمام. المهم حددت ده، قوم جاي محدد ده كده وعامل بريدج ده وده كده، اعمل لهم بريدج. ده باب عادي نسيبه، دول كده بريدج. اظن الفكره وصلت. انا هعمل الباقي سريع. تمام. بالشكل ده كده انا خلصت كل حاجه. ابدا بقى نعمل من فوق نفس اللي احنا عملناه، هنعمله تاني من فوق. ليه؟ عشان نعمل بقى الابواب نفسها والجزء اللي هو اللي فوق من الابواب والشبابيك. احدد ده كله، كليك يمين هنعمل كونكت. دي كده ابدا اطلعها مثلا لحد هنا كده، او اشوف انا ايه المناسب ليا. تمام. بنفس الطريقه هنحدد دي كده، ونحدد دي ونعمل لهم كونكت، او اسف بريدج. نحدد دي، نحدد دي، نعمل بريدج. طبعا بنتك كنترول، انا مش بحدد على الفاضي، يعني مش كده وكده، مش هينفع. لو انا عايز اعمل دي واعمل دي كده، اتك كنترول واتك عليها واعمل بريدج. تمام. بالشكل ده كده. دي شايف ما تعملش دي، تعال نصلحها. بريدج. تمام. بالشكل ده كده لو تكيت مثلا اف 4 او ظهر معايا بالشكل ده كده اول دور. تمام. لو بصيت في الصورة بتاعتنا، عايز اعمل تاني دور بنفس النظام. تمام. اهو نحدده، تك الت كيو، وابدا اتعامل معاه دلوقتي. الجزء ده هيبقى باب. تمام. والجزء اللي في النص ده هيبقى باب. تمام. فالابواب مش هنشتغل عليها من تحت، يعني الباب ما ينفعش نعمل له زي جزء من تحت كده. فانا عايز اظبط بس بقى البلكونه دي، احدد ده كله، كليك يمين هنعمل كونكت. ابدا انزلها لتحت، من جاي ماسك دول كده بريدج. طبعا انا خلاص عرفت الطريقه، فهنسرع الفيديو. تمام. بالشكل ده كده انا عملت الجزء اللي تحت اللي هو الشباك يعني، او الواجهه الازاز اللي انا هنعملها. عملت الجزء اللي تحت وسبت البيبان. بالنسبه للجزء اللي فوق هنعمل كله طبعا.
خليه كده مثلا. ابدا بقى اشتغل على دول. تمام، نبدا بالباب. تمام، ادينا خلصنا الابواب والشبابيك بتاعت الدور التاني. طيب تمام، انا لو جيت مسكت الجزء ده بالكونكت اقطعه كده، كليك يمين هنعمل كونكت. طيب ظهرت لي مشكله نستثنيها عشان نعرف نشتغل عليها. الت كيو، اسف، اللي هنمسك الايدجات دي كده كلها، كليك يمين هنعمل كونكت. ماشي، ظهرت لي بالشكل ده. انا اعرف احل المشكله اكيد. امسك النقط، كل النقط اللي هنا، وبالسناب هنحركهم في اتجاه النقطه دي، خلاص بقوا مستقيمين. امسك كل دول كده، اخدت دول معاهم، شيلهم بالالت. انا حددت كده الخط ده بالخط ده بالخط ده بالخط ده، كل الاربع خطوط مع بعضهم. تمام، بالاكس بقى ابدا كده اظبطهم. اقفل السناب عشان ما يعطلنيش في اللي جاي، والغي القفل ده. تمام، فزي ما احنا شايفين بالمنظر ده كده. بعد كده احدد كل دول، كليك يمين هنعمل كونكت كده، اوسع ما بينهم. بعد كده نحدد دول كده، كليك يمين هنعمل لهم اكسترود بالشكل ده. بعد الاكسترود بقى اسحب براحتي، يعني شوف شغل السناب ونمسك الزد نوصلها لحد النقطه دي. الحكايه اصلا بسيطه وما فيهاش اي حاجه. تمام، انا كده عملت تقريبا موديلنج للفيلا بتاعتي. ناقصني ايه؟ لو بصيت انا ناقصني اعمل الازاز نفسه. تمام، طبعا بحاول قدر الامكان الدروس تبقى خفيفه وبسيطه، يعني الدرس يبقى 10 دقائق 11 دقيقه كده بالكتير، ربع ساعه، فعشان الكل يقدر يسمع الدرس مره واثنين وثلاثه، ميبقاش فيه ملل ويبقى فيه اريحيه في الكلام. فضلنا نعمل الازاز. تمام، طبعا المدخنه اقدر اعملها سهلا. تمام، اعمل الازاز هنا، بلوك الباب موجود، البلوكات طبعا للدرس الجاي. انا دلوقتي عايز اعمل اللاندسكيب، حاجه بسيطه كده. دلوقتي بس ممكن اعمل المدخنه. المدخنه عباره عن بوكس يعني. تمام، المدخنه، او مثلا ممكن اعمله بوكس دي في ده. هنعمل لونها مثلا احمر كده، بلاش احمر، هو عندنا احمر اصلا، خلي اللون كده. ابدا بقى اظبطها، نجيب دي هنا، نجيب دي كده، ابدا اظبط الارتفاع بتاعها بالارتفاع كده، اجيب دي كده بالزد، نجيب دي كده. فخلاص انا كده ظبطت مكانها تقريبا. ابدا بقى اتحكم في كل حاجه فيها. نقول له بقى ايه، والله مثلا اللينس ده عايز مثلا يبقى كده براحتي. بالنسبه لدي خليها اللي هو العرض كده، الارتفاع مثلا يبقى كده بالشكل ده. ابدا ادخلها لجوه بالسناب. ممكن اقللها اكتر. تمام، ده المدخنه من جوه بالمنظر ده. طيب دلوقتي انا هبدا اعمل بلان. تمام، انا ممكن امسك دول كده ودي كده، اخفيهم مؤقتا، وابدا بقى اشتغل زي ما انا عاوز. ممكن امسك البلان بتاعي اخلي لونه مثلا، انا عايز حاجه مميزه كده. تمام، هنعمل لونه مختلف عشان اقدر اميزه. هو عباره عن بلان عادي بالشكل ده كده. ابدا بقى اظبط. هو اصلا تمام، هو اصلا اتحط مظبوط، بس انا مش واثق انه محطوط فعلا تحت البيت، فانزله لتحت. احدد الزد، امسك اي نقطه احطها عند اول نقطه هنا كده، اقرب اكتر لحد ما اوصل للنتيجه اللي انا عايزها بالشكل ده. زي ما احنا شايفين محطوط بالظبط. زي ما احنا شايفين ده شكل الفيلا بتاعتنا، شكل بسيط. الباقي بقى ان شاء الله عشان الوقت الفيديو ما يبقاش كتير، انا بحاول قدر الامكان يبقى الفيديو ربع ساعه بس. هنبدا نكمل ان شاء الله الدروس الجايه، وشكرا لكم.